أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. ألف تلك آيات الكتاب المبين. سبحان الله. سبحان الله. يا بابا يا بابا. نحن نقص عليك أحسن القصص بما نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. بما وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. बहुत आला ما شاء الله. إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر. إني رأيت أحد عشر كوكبا
الله أكبر. والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين يا سبحان الله. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا سبحان الله. إن الشيطان للإنسان عدو مبين سبحان الله. سبحان الله. إن الشيطان للإنسان عدو مبين صدقت يا رب العالمين وصدقت يا رحمة